كده بقى بعد ما اتغدينا هبدأ انضف المطبخ اللي احنا اتغدينا، المواعين بتاعت الغدا كلها زي ما انتم شايفين كده، عشان انضف المطبخ بدل احنا عملنا اكلنا وحاجتنا واتغدينا. هبدأ انضف المطبخ، هبدأ انا وانتم مع بعض كده واحدة واحدة المواعين. انا بقى بدل ما انشف المواعين وانا واقفه كده، الصحونه والحلل بكفيهم. هوريكم انا بكفيهم على الفوط اهي، عامله لهم فوط للارض كده. خالتي عامله مكان للارض في الفوط للتنشيف المواعين، بدل ما ننشفها حاجه حاجه يعني، فهي تصفي ميتها وبعد كده نرصهم في الدولاب. بدات اشطب دلوقتي المواعين اهي، بدات اشطب الصحونه والكوبايات معايا، لسه الحلل واحنا مع بعض. وبعد كده يوم الجمعه احنا هنعملوه يوم ترفيه مع بعضينا كده عند خالتي، واوريكم الحاجات اللي انا بعملها هناك. فاحنا بنكمل مع بعض دلوقتي. هبدا اغسل الحلل، بس خالتي عندها نظام في حاجتها. اولا هي عامله فوط تنشف عليها، بدل ما نقعد ننشفه حاجه حاجه، لا بتنشف في الارض كل حاجتها او على الترابيزه على الفوط اللي هي عاملاها للمواعين، وانتوا هتشوفوها دلوقتي. اسهل بدل ما تنشفوا حاجه حاجه. المواعين لازم تتنشف عشان ما تعملش ريحه في الدولاب. كده بقى بدات اغسل الحلل عشان نبداوا نشربوا مع بعض الشاي بره. هخلص الحلل وهبدا اشرب انا وانتوا الشاي في الفرندا بره. هي خالتي على البحر، بس مش هقول لكم المكان يعني، بس الشقه بتاعتها على البحر. فدلوقتي هنشربوا الشاي، بس اخلص كل اللي في ايدي وهنشربوا الشاي مع بعض في الفرندا بره. دلوقتي فاضل لي اعمل بليفه الكوبايات. اغسل الكوبايات بالليفه بتاعتها، وهنبدا بقى نحط الكتل لغايه ما اغسل الكوبايات يكون الكتل غلي. دلوقتي احنا مع بعض اهو، هبدا مع بعضينا الاول. مش هكسر حاجه ما تخافوش. هبدا كده بقى الصحونه اتصفت، هبدا ارصها وهرص الكوبايات، لكن الحلل لسه. هبدا ارص حاجه حاجه مع بعضينا كده. كده خلصنا كده، بس انتوا عارفين البرام ده اساسا بنسيبوه يبوظ شويه عشان ادعكه، ما بيدعكش على طول البرام. انا خلصت المطبخ كده عند خالتي واخلص خالص. والدولاب ده هبدا احط الكوبايات بعد ما نشفت. دلوقتي احنا مع بعض كده هبدا نعمل الشاي بقى. هبدا بقى نعمله الشاي مع بعض كده، ونشربوا الشاي في الفرندا مع بعضين. فتحت الميه المعدنيه عشان هنا ميه الخزان، انا قلت لكم فبيشربوا الشاي في الميه المعدنيه. وهنبدا نعمل الشاي بقى ونشربوه مع بعض كده، وهنتكلم مع بعض شويه في الفرندا بره واحنا بنشربوا الشاي. يلا بينا اهو، الشاي هيغلي اهو وهنشربوا الشاي. الميه هتغلي اهي وهنشربوا الشاي مع بعض. بعد ما خلصنا المطبخ كده فاضل نشربوا الشاي بتاعنا الاول. هنبدأ بقى نشربوا الشاي بعد اخر ما خلصنا الحاجه خالص. هنشربوا الشاي مع بعض. والنهارده احنا اليوم بنقضيه عند خالتي، فربنا يبارك لنا في عمرها. فاحنا عاملين اليوم ده يوم الجمعه عندها، فهنبدا نشرب الشاي بعد بقى ما خلصنا اللي ورانا. هنشرب الشاي احنا الاتنين. ويا رب يومنا يعجبكم وقضينا يوم مع بعض حلو ان شاء الله. مع يوميات ام بندق، البساطه والسهوله، ويوم ترفيهي مع ام بندق.